السلام عليكم. بداية الفيديو نبديها وياكم من هذول السرسرية وقاعد يسبحون. اليوم توني غسلت لهم المسبح وقاعد يسبحون بمسبح فرات الأولمب. هذا إن شاء الله راح نستضيف بيه بطولات. هسه ما نسولف هواي، وهسه رجعت وياكم. طبعا هسه انا كنت قاعد برا وتعدى علي واحد بسيارة، فشو يصيح دجاج اللي هو الدجاج الاحمر اللوهمان. شوفكم هاي الدجاجة طبعا دائما هو يجي مهلس، عرفت شلون؟ يعني هذا كان بمعمل، بعدها من المعمل يعني شلون نقول احنا خلص بيضة، كبر بالعمر، هم يخلونه سنة يكبر على ما يظل يبيض عندهم، يعني ياخذون الحصيلة الاكبر من البيض بعدها يبيعونه. وين الثانية؟ وين راحت؟ هاي الثانية، هاي الثانية. طبعا هسه انا توني شيكتهن، وحدة بيها بيضة وحدة ماكو، بس شنو اخوان نزرات كلش يعني ما شاء الله، كلش حركيات. فشي اكيد هسه انا شويه مستغربات، عادي يعني مساله طبيعيه. هذا اخوان ايش راح اسوي؟ راح اخليه يدخل تهجين ويا الدجاج العرب. زين فرات شنو هذا التهجين؟ طبعا هذا التهجين انا صورت لكم اياه عند ابن عمي، ابن عمي اللي دائما اصور لكم هناك يمه. صورت لكم قلت لكم شوفوا هاي الدجاجه، مو هاي سنفوره، بس انا قصدي هناك هاي الدجاجه. وليش شنو هالصوت هذا؟ ها؟ قلت لكم شوفوا هاي الدجاجه، هاي تهجين ما بين اللوهمان والدجاج العرب. فانا هسه اريد اجرب هذا التهجين. راح نخلي الديش يقفز، هذا راح يظلن هنا وياهن، يعني راح نخلي الديش يقفزهن، بعدها ناخذ البيض مالهن نخليه بالفقاسه او جوا دجاجه عندنا تكرك. راح نشوف شنو النتيجه اللي تطلع. حسب احد الاشخاص اللي شفته قال راح يطلع سلاله من الدجاج البياض، اللي هو راح يصير اقل انتاج من اللوهمان، اللي هو هذا اللوهمان اقل انتاج من عنده، ويصير اكثر انتاج من الدجاج العرب. يعني مثلا نقول الدجاجة العرب توصل 20 بيضة، هذا التهجين اللي راح يطلع لنا راح يوصل مثلا 30 او 40 او 50 بيضة. واريد نجرب هل راح يكرك او لا. لا حد يكتب لي بالتعليقات شفنا هذا الشيء وما ادري شنو، انا اجرب. عرفت شلون؟ هسه خلينا نقول هاي اول بداية عندنا للتهجين، فان شاء الله يا رب خير. على ما نخلص من الجماعة راح نشتغل على الخانات اللي راح نسويهن هنا. طبعا هسه صار الليل. الدجاجات اللوهمانات اللي هن هذا اللي هو الدجاج الاحمر البياض نقلتهن هنا اخوان. ليش نقلتهن هنا فرات؟ شويه ما استقرن هنا. ليش؟ لانه هذا اخوان يتربى بقاعات وبحظاير، فشويه ما استقرن. شني خليتهن هنا حتى بس يتعودن على الطيور الموجوده، يتعودن على المكان. يومين اطلعهن. اللي قلت لكم بها بيضه لحد الان كل شيء ماكو. ما ادري، اتوقع هاي شو حسه جاي تعصر، يمكن تبيض. على العموم شو وقت ما تبيض خت بيض. الما استقرن هنا، احنا غرضنا منعتهن. انا جبتهن على مود نطلع التهجين اللي راح يطلع معتهن. طبعا اخوان السالفه تطول، يعني على ما يطلع الكتكوت وعلى ما يكبر ونشوف شنو راح يطلع. بس احنا هاي التجربه نسويها لكم. خوش اخوان ادري انتم دائما تكتبوا لي على التهجينات وهاي، بس اخوان شويه يعني شو اسولف لكم والله العظيم. يعني هاي الطيور هواي وما جاي اسيطر عليها، يعني شلون اقدر اهجن لكم بيناتهن؟ قاعد تشوفون شوفة عينكم. يعني هاي القضيه تحتاج خانات. زين خانات حطيتهن هناك، وين اخلي النوب والحشوش؟ زين خلينا نقول هاي بس للدجاج. فعلى العموم عود على ما نخلص من الوزات هذن ان شاء الله
راح نبدي بموضوعنا ذاك اللي هو نهجن بالدجاج الزينه واكو ولد ما شايفين هذا الشيء يردون يشوفونه، فاحنا نريد نجرب ونشوف شنو يطلع لنا. الجماعه انا اقول ان الدبه مالتهم ليش تخلص، اثاري مزروفه من فوق، طقيتها بشمع، هذا الشمع شلون المسدس والوضع لوز، بس هذا الفسيفس اخوان ما احسه قاعد يكبر. انتم يجوز شي انا دائما يمه انتم هم تشوفون بيه كبر، يعني قاعد يكبر شو انا ما اشوفون، بس لا والله طالع ذيله ما شاء الله. ها توني قاعد فقلت خلي افحص البيض، انا ما ادري قلت لكم ما ادري ما قلت لكم. طبعا الدجاجه المرقيبه اللي جواها 10 بيضات مال فسيفس اخوان. فحصت البيض بس 4 بهن افراخ، عرفت شلون؟ بس 4 بيضات بهن افراخ وخليتهن جواها، بعد لا نقلتهن بالفقاسه ولا شيء، انا اريدها 4 حتى تعتني بهن على راحتها. الفسيفسه نايمه، الفسيفسه راقيه ما شاء الله. ها هنا ما عندنا عاد انا ما شفت اكو بيض، لو ماكو بس لا ماكو، لانه بيضا خير من الله اليوم، الحصيله ما شاء الله. نجي لهنا هاي الدجاج اخوان، فحصت البيض مالها شوفوها هسه. قبل لا انا اقول لكم ايش قد اللي شاد جواها، حزروا انت اكتب هسه، اكتب كم بيضه، وقف المقطع واكتب، مو تكذب تشوف المقطع والنوبات شو اسمه تعلق يعني شوف ايش قد قلت، لا احكي الصدق الصدق. ايش قد تتوقعون البيضه اللي شاد جواه؟ تتذكرون احنا خلينا 18 بيضه ايش قد حسب رايكم؟ يلا اكتب. كتبت؟ ها بعد عرفتوا؟ بيضه واحده فقط ما شاء الله خربانه، يعني مو خربانه ما ملقحه، بيضه، و17 بيضه ما شاء الله كلهم بهن افراخ. الديك ما شاء الله اخوان يعني راقي راقي. هاي البيضه شوفوها ما ملقحه، فالديك ما شاء الله راقي بالتلقيح. وطبعا مثل ما شفتوا بالفيديو الفات ذا بعد ابن عمي ابو رقيبه، فان شاء الله الافراخ اللي راح تطلع بالفقاسه ابو رقيبه. سمعت انويصانه بس ما صورتها. رجعت وياكم هسه الصبح بعد ما البارحه صورت لكم اللوهمانات. طبعا ضربني بوري، يعني ما ادري، يعني ما معقول انه هسه تقول الفرات لا يجوز هن اصلا ما بهم بيض، لا اخوان بيها بيضه، بس هو هذا شنو اللوهمان، هاي شنو طالعه اللوهمان يبيض وبالقرنابيط، ابو القرنابيط بلكي كيلو بلكي كيلو. الفسيفس مالك علاقه، انا جاي احكي الولد. فبعد ما بيضن، عرفت شلون؟ فشنو هو المشكله البي؟ المشكله بي اي شوفوا هاي البطريقه ما تخلي هذا يقفزها، تخلي بس الخضيري فقط. ف لو شوفوا الحاجيه ترست القاع ترس بصل وكراث قاعد تاكل الطيور. فنرجع اللوهمان يقصون المنقار ماله، لان اللوهمان دائما يربونه وين؟ يربونه بحظاير، يعني ما يربونه بهيك قاع تراب على مود ياخذ الكالسيوم من القاع، لا راح يخلونه الكالسيوم اللي هو حجر الكلس راح يخلونه له بالمعالف ويا الاكل، فراح يتعلم انه ياكل البيض ماله. حسين هذا تعال شوفون هذا من الصبح لحد الان توني طلعتهن، كنت مخليهن هنا بعد شفتوهن انتم مي السمان. فعلى العموم هنا لحد الان ماكو اي بيض، بس هذا الديك اخوان من طلعتهن قبل شويه تكافز وياهن، عرفت شلون؟ يعني كفز وحده من عندهن، فاحنا اتانيهن بس خليه يتاقلمن هنا، عرفت شلون؟ بعدها احنا راح ناخذ مثلا مجموعه من البيض، فد 10 فد 15 بيضه من عندهن او 5 او هيجي، ناخذهن نخليهن وين؟ بالفقاسه، حتى شني نشوف التهجين اللي راح يطلع لنا شنو هو. احنا غايتنا يوصل الدجاج العمر عمره الكبير، خلينا نقول يعني عمر اللي يبيض، حتى هنا راح نشوف شنو اللي راح يطلع. دجاج يكرك راح يطلع دجاج بياض يعني بياض بصوره كلش حلوه، راح نشوف. تعالوا خلينا نجمع البيض. طبعا هسه لازم هنا اكو ورا المشحوف اكو بيض، دائما الخضيريه هنا بيضا، هاكم شوفوا سوالفه يدور اخوان، يدور دحايس يدور،
شفتوا هاي يومية هنا على هالرنة هاي. انا اجي القى البيض هنا زادا هنا هم اكو بيض. اي ما شاء الله عندنا هواي. جاوبكم الفلاش شوفوا 3 بيضات وهنا ماكو. خلنا نجيب اللحم. هذا البيض جبت هاي مال الخضيري من هناك من جو الزورق، وهاي مال بطريق، وهاي 2 مال دجاج. وهاي ما شاء الله صايرها 3 ايام الفسيفسه ما طالعه، بس نايمه هنا على البيض. ام رقيبه جوها 4 بيضات مال الفسيفس. ذيك بيضه مال الخضيري. لحظه هاي بيضه مال الخضيري. طبعا بعد احنا هسه ما عندنا دجاجه كاركه او فد شي حتى نزرق جوها. عندي بيض، صار عندي بيض انا لان الطيور ما شاء الله مستمره بالانتاج. خلينا نشوف هنا بعد والله ماكو ماكو يعني نعمه. 5 بيضات. اي وبعد طبعا بعده يعني هن قاعد يوصلون عندي هالايام. ولدي يسالون يقولون فرات انت الدجاج مالك طبعا اخوان ابو رقيبه هو عرب، اصله عرب يعني مو حسب بالكم ابو رقيبه يختلف عود هذا دجاج عرب. ابو رقيبه هو نفسه دجاج عرب. عرفت شلون؟ يعني انا اذكر قبل عجايزنا من انا بعدني جاهل صغيرون هذا عندهم. فهذا هو هم مال العرب يعني مو حسب بالكم انه هذا عود زين او فد شيء. لا ف تخيلوا انه ان شاء الله بالايام الجايه راح تنترس هاي عندنا هنا ابو رقيبه ان شاء الله. ان شاء الله اخوان ما نستبق الامور. ان شاء الله راح انزل الافراخ. احتمال حتى الفسيفس راح انزله وياهم. عرفت شلون؟ واذا شفته مثلا تخربطت وضعيته او فد شيء وتلاقي حتى البروده ولا هو الجو حلو راح كلهم راح انزلهم هنا اليوم ان شاء الله. اليوم لانه الافراح عندنا هناك فقس واحد. هم اشوفكم اياه ونشوفكم شنو صار عندنا وشنو وين ودينا البيض البقيه الافراخ. هاي الحاله اللي دائما اسولف لكم عنها اخوان. الدجاجه تسبح بالتراب. شوفوا هاي شنو الغايه من عندها؟ الغايه اول شيء الدجاجه ترفع نسبة البرودة بجسمها، لأنه الدجاج ما يسبح بالماء إخوان، فيصير السبح ماله وين؟ بالتراب الرطب دائما. هسه قاعد تشوفون هاي مسوياتها نقرة إلهن خاصة يسبحن بيها. زائدا تنفض القمل إخوان. يعني هسه احنا ليش دائما أكثر شيء نشوف هذولي اللي الأرضية مالتهم صاب أو فد شيء، إذا كان ما معتني بالدجاج ماله والأرضية دائما رطبة راح تلقى الدجاج ماله شنو بيه قمل، تلقى بيه دود. هذا شنو المسبب ماله؟ المسبب ماله انه الدجاجه ما جاي تسبح بالتراب. فانت اذا كان حاطهن بسطح او فد شيء حاول تخلي لك صندوق طابوقات وتذب بيهن تراب حتى الطيور مالتك تكون اوكي وتخلص من سالفه القمل. لان سالفه القمل كلش تعبانه اخوان. هي لها علاج وعلاجها كلش بسيط. وين هو العلاج؟ لحظه. هذا علاج القمل. شوفوا علاج من اول رشه. اول رشه ترشها على الطير انتهى بعد قضيه القمل. بس يعني هو اهم ياخذ له بالاسبوعين 3. رجعت وياه بسم الله ما شاء الله اخوان. بدا عندنا التفقيس. فقس عندنا فرخ حاليا. القلاب مثل ما قلت لكم راح اشيله وشلته. بس بقى عندنا انا ما اريد افتحها حتى اسولف لكم ونفتحها بسرعه اراويكم الفرق وشنو فقس وشنو منقر. عندنا البيض اللي شلناه من الدجاجه البيضه تتذكرون عليه اللي هن يمكن ايش قد قلنا 8 بيضات اي. صعدتهن فوق بالقلاب الفوق لانه ما تسوى. قلت مخلي هذا مشغله بس على مود 8 بيضات. صعدتهن فوق وان شاء الله هن باكر راح ينزل عن القلاب. عرفت شلون؟ فهاي المره يعني بسم الله ما شاء الله عندنا وجبه تفقيس كلش حلوه. هسه نفتح الفقاسه بسم الله ما شاء الله. نفتح الفقاسه. شوفوا هاي الوجبه مال التفقيس اللي عندنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. وجبه كلش حلوه يعني الف الحمد لله والشكر. هاي الوجبه هاي المره خير من الله. شوفوا عندنا هنا بيض خضيري. عندنا بيض خضيري 11 بيضه. عندنا بطريق يمكن 2 من 3 من 4. البيض مال الدجاج عندي وحده لابده. انا قلت لكم بس 4 لا لقيت وحده لابده. فصار المجموع مال الدجاج 5. واحد فقس اللي هو هذا. خلينا نشوفكم اياه بسم الله ما شاء الله. شوفوا اخوان هذا ابو رقيبه ابو لحيه.
ابو لحيه هذا اخوان، شوفوا اللحيه مالته، شوفوا هذا ابو لحيه، وهذا كلش احبه انا اخوان. يعني احنا قبل ابو رقيبه اللي كان عندنا ما كانت عنده هيش تجي لحيه، بس هنا هذا القبق احنا نسميها شفقه، هاي شوفوها بس شفقه، والباقي كله ماكو لحم بالرقبه. طبعا هذا فقس من امس، وهسه هو المفروض يطلع، عرفت شلون يعني يطلع وذبه هنا كويس دجاج، بس انا راح اخليه. هذا اخوه ما شاء الله همينه جاي ينقر، هاي شوفوها جاي ينقر، يعني تقريبا يجوز منا للعصر يطلع. هذا فقس امس، وهذا قاعد يفقس اليوم، وهاي الثلاثه بعدهن ولا وحده منقرات، لان الجو بارد وعادي، مساله طبيعيه هاي بالفقاسه، يعني ما تطلع لك الافراخ كلها سوا، عرفت شلون؟ فالحمد لله والشكر عندنا هاي الوجبه. هذا هو اللي اقول لكم اريدا. هاي البيضه تحركت، شنو بيها طق؟ معقوله تحركت بوحدها؟ لا ماكو شيء. ف هذا السبب اللي اقول لكم اريد اسوي خانتين، حتى خانه تصير للبطيات وكل طير ياخذ راحته، عرفت شلون؟ لانه احنا باذن الله عندنا بيض مال الفسيفس على باب تفقيس، مو على باب تفقيس نقول يعني راح يفقس عندنا هنا وجبه مال دجاج. الف الحمد لله والشكر اخوان. بعدني ما حسمت امري، يعني هل راح ابيع من هاي الافراخ مال الدجاج او راح ابقيهن، بس على الاكثر 99% ابقيهن الي، يعني ما ابيع معتهن ولا فرخ، لانه اريد اكثر الدجاج لغايه حتى ان شاء الله بالمستقبل من تردون انتم اللي يريد من عندكم يبدأ بمشروع جديد راح ياخذ الكميه اللي هو يريدها. مثلا يقول لي فراس انا هاي المره اريد احجز من عندك كذا كميه مال دجاج اريد، او كذا كميه مال كتاكيت، انا راح اقدر اوفر له اياها، لانه عندنا بيض ودجاج خير من الله. فهي هاي الغايه. زائدا هواي ناس والله العظيم جاي تتصل علي تريد بيض، تريد افراخ، تريد دجاج، واقول لهم ما عندي. يعني انا ان شاء الله راح ابديكم انتم المتابعين، وانا شرحت لكم كل الغايه مالتي هي ان شاء الله نوفر لكم مشاريع للي حاب يبدي، وانا راح اعطيكم تفاصيل المشاريع شلون تربحون من الدجاج، ولو مطيكم انا حتى هواي والله كلش بسيطه. فعلى العموم هسه احنا نسولف للبعيد، الله كريم منا للبعيد. مثل ما شفتوا عندنا التفقيس هنا خير من الله بدا من هسه، وانا راح اكون متواصل وياكم كل ما راح يفقس شيء راح اشوف. رجعت وياكم حبايب. طبعا هسه غسلت المسبح، لقيته شويه وخص لا قوي مال وخص غسلته بس شوفوا الماي، شوفوا الماي يا يابا يا جماعه، هنا الجمال هنا. غسلته وهسه فتحت الحنفيه بيه. هذني اخوان رجعتهن هنا اللوهمانات، ما تناسقن نهائيا هنا ويا الدجاج. هنا مو ما تناسقن او ما راح يتناسقن، لا راح يتناسقن، بس شني بعدهن خايفات، راح ابقين هنا فتره، او حتى لو يظلن هنا وادخل عليهن الديش، لان الديش يقفزهن وهن استجابن وياه، فادخل الديش هنا يومين اخليه بس يقفز بيهن وهاي، واطلعه هنا خلاص هو بعد عنقود مال البيض يتلقح كله، عرفت شلون؟ خذيت من هاي الخبطه مالتنا، وهسه جبت قونيه مال خبز، راح اعيد الخبطه ان شاء الله من جديد، ادق الخبز حتى شني خاف تخلص هاي الدبه مالتنا، نسوي لنا خبطه من جديد. ها انتم شوفوا وين مبيضات، شوف هاي مال توه، هسه توه بيضه، وكان هذا المكان كله. يلا خير وبركه. الفسيفسه ويا اليوم اخوان صار لها 3 ايام، 3 ايام قاعده على البيض الفسيفسه، شوفوها 3 ايام. هاي ليش جاي اوه هاي هم كركت، هاي هم كركت، وانا قلت مو خوش سالفه هاي اخوان، هاي هم كركت من نمس نايمه هنا وقومتها السودة. لا هي مو خوش سالفه انه اجت نامت وياها، هي خوش سالفه نذب بيض جواها. خلنا اطلعها لحظه يا الربع. شوفوا هاي عافت بيض هنا، هذا شوفوا بس هسه ترجع عليه. خوش هاي لازم اسد لها الباب، شوفوا كان ساحبة البيض، بس يمكن مكسورة وحدة. اشوف صفار مال بيض. ايه اوقف لحظة،
هاي بيضة مال دجاجة مكسورة. زين البيضة مال الدجاجة منين اجت؟ احنا ما خلينا بيض مال دجاج. معقولة دجاجة اجت وبيضت وياها؟ مو اخوان الفسيفس يصير ثقيل، فمن يدوس على البيضة يكسرها، عرفت شلون؟ فهاي اجتنا سالفة عدلة ان البيض مال الدجاج ما نخليه جوا الفسيفس. هذا البيض بس، هذا البيض خذيه خذيه. هي راح ترجع له هسه طبعا. شوفوا ها، شوفوا لمت والله سباحية بالله العظيم. شوفوا هاي بيضة راح تسحبها. شوفوا خلنا ندنيها الها لحظة. شوف هسه تاخذها. يلا هاي بس كاسرة بيضة مال الدجاج. بس انا اريد افتهم البيضة مال الدجاج منين اجت، واحنا خلينا بس خضيري بس. هاي يا اخوان معناتها تدرون شنو؟ معناتها بيض مال الدجاج ما نخلي جواها. انا ادري بهاي السالفة انه هي ثقيلة، بس ما توقعتها راح تكسر البيض مال الدجاج. فيلا هاي الحمد لله والشكر كاسرت لها بيضة مال الدجاجة، لان هي ثقيلة اخوان. هذا نرد عليها هيش حتى اختها ما تطب. هذا بس تحركها هيش، ها شوفوا طاح هيك بالكذب. وهاي البيضة طبعا هسه هي راح تسحبها وتخليها جوا. ما عندنا بيض هنا، لا اليوم خير من الله بيض. هسه رجعت وياكم هنا يم الطيور، وعندنا واحدة من الطيور اللي راحت رجعت. بس لحظة مرخصتكم، اي نرجع. واحدة من الطيور اللي راحت رجعت. بداية الامر نفتح الباب، خلي تطلع الطيور. اللوت وين بعد واحد؟ هذا خوش. يلا تعال شوية اكل. اجوا الجماعة طلعوا. ياها اللي رجعت لنا الغارة. بس شين اخوان، يعني انا امس هي اللي رجعت، بس ما اسولف لكم اللي الضوجة اللي ضجتها. يعني لو ما راجعة احسن، عرفت شلون؟ لانها وين لقيتها عند واحد من المتابعين، ماكو من المتابعين وجيراننا بيت على بيت، عرفت شلون؟ فالحمد لله والشكر رجعت الطيرة. وهواي تفاصيل ما راح تقولوا لي شلون دريت، شلون عرفتها، شلون اكتشفت الفرات، شلون جبتها. ما احب اسولف بهذا الشيء. على العموم الحمد لله والشكر جبتها الطيرة. هاي شوفوها جبتها. والله اخوان لو عند واحد كبير ماكو كان حتى اسوي مشكله وياه، لانه انا حتى عرضت يعني زوج فلوس اي شيء بس كون يرجع لي الطيور. والحمد لله والشكر طبعا هالسينها، لانه عد جهال جيراننا، بس جهال صغار يعني ما عليهم عتب. بس لو عد كبير لا والله يصير غير حساب، لانه انا حتى عرضت على العموم فالحمد لله والشكر. هاي الغره اللي هي نثيه هذا الجوزي نثيته، الحمد لله والشكر رجعت. بس هذيك اخوان انا هاي تاكدت 100%، يعني اخر شوفتي الها، لان انا ظليت افتر وراها يوم كامل. اخر شوفتي الها هي طاحت هنا. المهم طلع هو كاظها وضامها ويدور وياي، قول ايش قد لوتي. انتم بس تخيلوا هذا الجاهل ايش قد لوتي كاظها وضامها، ويجي ويمشي وياي يدور عود. فالحمد لله والشكر لقينا الطيارة. عندنا طبقنا الطبقات الجديدة، خل اشوفكم اياها بعدها نطير لكم اللوت، لان اللوت تعلمن وطيرتهن. بس الطيور ما باديه. راح تقولوا لي شنو فرات يعني ما باديه؟ يعني ما مخرجه هواي. هاي الشغلات يعرفونها بس جماعة اللوت. ما باديه الطيور، بس الفحل يفلت روس ما تعرفون بهاي السوالف. المهم يفلت روس يعني هيش طق راس، عرفت شلون؟ والنثيه نهائيا ما لا طق راس ولا شو اسمه. اتوقع ان طيور حلوه، يعني طيور راقيه،
عرفت شلون؟ بس هنا ما مخرجات، بعد هذا ما يتخرج اخوان، انتهى. كبر، هو لازم تبدي وياه من هو صغير، تدرجه على ما يدق راس، وبعدها النوب يلوت والنوب بهوا، تدوخ سوالف اللوت. فعلى الاكثر يجوز راح افرخ معتن فرخين، يعني تبزيره واحده ابزر منعتن واطير افراخن، اطلع عن زينات خلاص هاي الطبقه نشتغل عليها ترد تتبزر 100%. ما طلع عن زينات نخليها دايه يعني مال زق. هنا أنا حبايب طبقة من طبقة هاي نثية خلينا نعطيها نكل ما دام احنا فتحنا. اها يلا طبقنا هاي نثية الشايب اللي جبته من صديقه وراحن هذاك اليوم، على هذا اللي دزاه لنا حمودي. طبعا زوجين الطيور، هاي مكحكله وهذا ما مكحكل حافي. نسد الباب خلي ياكلون براحتهم. درون صاير لي ساعه اسولف وطلعت ساد التصوير. وين وصلت؟ ما ادري وين وصلت، تعالوا وين وصلت. وهنا عندنا هذا الطوبان وهاي الغره. طبعا احنا عندنا غرتين، احمد دزلنا اول هديه الغره اللي هي وينها؟ اللي هي ذيك شوفوا هذيك اللي مكحكله اللي رجعت لنا، اللي امس جبتها من اللي صايدها. هاي وحده عندنا شوفوها هالسينها ومخلين بس السباقيات، وهاي اللي دزها لنا هسه احمد طبقتها على هذا الطوبان. وزوجة الطيور الحمد لله والشكر، ننتظرها ان شاء الله بس تبيض. بعد ما عندنا شيء. امس لقيتها مبيضه هنا بس المن ما ادري، لقيت هنا بالقاع بيضاتها، بس اتوقع الهاي لانه ما عندي نثيه بعد ظلت هنا، بس هي هاي. خلينا نطير لكم اللوت. طبعا الطيور كلها مقصوصه ما عدا هن اللوت هذن. هاي النثيه ثقيله بس الفحل شويه يرفع روحه وهو مطرد وراها. بس وقفوا خلنا نوديهم منه. شوفوا ما مخرجات يعني ذاك التخريج. ما مخرجات ذاك التخريج، حتى الفحل مطياره خفيف كلش. شوفوا حطه هنا. يعني هذا ما يفيدنا اخوان انه مثلا بالمطيار او فد شيء، لا هذا ما يفيدنا. هذا نشتغلهن يعني يا اما نفرخ من افراخن يا اما نخليهن دايه مال زق. خلنا نكمل العلف وياهن وهنا بعد ما عندنا شيء. وصلنا وياكم من نهايه حلقتنا مال اليوم. هاي الدجاجه طلعت هنا اعطيتها اكل، جاي اعطيها بروتين اخوان من هذا تاج الاوائل حتى تسند روحها، لان يعني بس قاعده. طلعتها انا ذاك اليوم هنا والفسيفس ما شاء الله ردت صحته تمام على هذا الرافع مناعه. اخوان عذروني، شوف حتى هاي البيضه ما ماخذها، عذروني ما سولفت لكم على رافع المناعه، بس انا شارح لكم قبل. هذا اخوان خاشوقه مال شاي على ترمال الماي تخليه، وبالاسبوع كون مره واحده، يعني افضل مره واحده كلش كافي. الطير هذا ببروتينات وفيتامينات، وهاي يساعد الطير، يساعده انه تصير عنده مناعه قويه. احنا هيك شيء ندور عليه اخوان، لانه احنا اصلا ما نريد مواد كيميائيه وما ادري شنو تاذي الطير. احنا نشتغل وياكم بس لقاح زائد الشيء اللي يفيد الطيور، ما نريد نعلمهن على الادويه على المدري شنو، لا هذا يعني فد شيء بسيط نريد نشتغل به شيء جديد. عرفت شلون؟ وان شاء الله خير. اتفقت وياكم انا على ما ان شاء الله تنباع هاي الطيور اللي قلت لكم عليها، راح نشتغل هناك بالشيء اللي راح يبدي محتوى قناتنا يشتغل عليه. عرفت شلون؟ اللي هو التهجين وهاي السوالف. وصلنا وياكم من نهايه حلقتنا مال اليوم، يا رب ان شاء الله استمتعتوا. لا تنسونا من اللايك والاشتراك. اودعناكم.